محمد، بما انه نحن بالمول اشتري لي iPhone 14. شو؟ iPhone 14. 14 شو؟ هذا اللي معك شو؟ لك إيه، بدي واحد ثاني يصير معي iPhone 14 و Galaxy S 23. مين كذب عليك وقال لك انه انا على بنك، يعني مدير بنك شركة؟ طيب تعال تعال رح اجيب لك iPhone 14. ماشي، الله يجزيك الخير حبيبي، والله كفو يا اخي. والله انا مشتهي ال iPhone 14، يعني بصير عامل لك اياه مفاجاة، انا اثنين رح اجيب لك، جبت لك واحد بس بدي اجيب لك واحد. الله يجزيك الخير والله كفو. وين ايفونات؟ وين؟ ال iPhone هون على اليمين شفتهم. لا لا هون، انا هون تعال تعال تعال. شو اللون بدك اياه بالاول؟ زهري. تفضل. شو وينه؟ هاي صوره، هاي iPhone، هاي زهر. شرفك هلا هذا iPhone؟ ايه هاي زهر. بالله عم تتمسخر علي؟ لك هاي iPhone، ليك ما احلى. لا بدي iPhone موبايل. والله منيح، هاته هاته بدفي. وفيه كمان هون كبسات عليه إشارة Apple. ايه ال Apple ورا ليك. بيمشي حاله، هاته اعطيني اياه. كبسات touch. يا عيني. هذا معلم ما في منه، هذا iPhone. وين الكاميرا تبعه؟ جيب لك اياه ولا لا؟ جيبه خلص.